الجانب الذي لا ينجو: هناك مرحلة لا يعود فيها الحزن شعورا، بل يتحول إلى هوية. تصحو ولا تسأل كيف حالك، لأنك تعرف الجواب وتعرف أن لا فائدة من ترديده. كل شيء فيك صار متعبا: الصوت، النظرة، الذاكرة، حتى الأمل صار عبئا ثقيلا. كنت أظن أن الإنسان حين يتألم يصرخ، لكن الحقيقة أقسى. الإنسان حين يصل إلى أقصى وجعه يصمت. يصمت لأن الكلام لا يغير شيئا، والشكوى لا تعيد من كسر، والبكاء صار رفاهية لا يملكها. في داخلي شيء يحتضر منذ زمن، شيء لا يطلب إنقاذا، بل يطلب أن يترك ليموت بسلام. هل تعرف معنى أن تموت ببطء؟ أن تعيش الأيام نفسها بالوجع نفسه وبالفراغ نفسه، دون أن يحدث شيء، دون أن يأتي أحد. أقصى الخسارات ليست تلك التي نراها، بل تلك التي تحدث في الداخل، حين نفقد ثقتنا بأنفسنا وبالآخرين وبالحياة نفسها. كنت أؤمن ثم خذلت، كنت أعطي ثم استنزفت، كنت أتمسك حتى نزف قلبي من شدة التشبث. لا أحد يخبرك أن كثرة التحمل تجعلك هشا، وأن الطيبة الزائدة تفسر دائما كضعف. كلما احتجت أحدا وجدت نفسي وحدي، وكلما قررت أن أكون قويا سقطت داخلي أشياء لا ترى. أنا لا أعاني من الحزن فقط، أنا أعاني من الاعتياد عليه، من أن يصبح الوجع طبيعيا والفراغ مألوفا والوحدة رفيقة دائمة. هناك ليال لا أبكي فيها، ليس لأنني بخير، بل لأنني فقدت القدرة على البكاء. أحدهم قال لي يوما: الوقت يشفي. كذب، الوقت لا يشفي. الوقت فقط يعلمك كيف تتعايش مع الجرح وأنت تنزف بصمت. أحيانا أتمنى لو لم أحب بهذا العمق، لو لم أتعلق بهذا الإخلاص، لو لم أؤمن أن بعض القلوب تشبه قلبي. لكن الحقيقة المرة، ليس كل من ابتسم لك كان صادقا، وليس كل من قال أحبك كان مستعدا للبقاء. الخذلان لا يأتي فجأة، بل يتسلل ببطء كسم ناعم، حتى تجد نفسك فارغا من كل شيء كنت عليه. أنا لا أفتقد الأشخاص، أفتقد النسخة التي كنتها معهم، أفتقد ضحكتي، خفتي، إحساسي بأنني مهم. الآن أشعر وكأنني فائض عن الحاجة، زائد عن هذا العالم، كأن وجودي لا يحدث فرقا ولا غيابي يلاحظ. هل تعلم ما أقسى ما في الأمر؟ أن تدرك أنك لو اختفيت اليوم سيمضي كل شيء كما هو، وسيعتاد الجميع غيابك كما اعتادوا وجودك. أنا متعب، ليس تعب الجسد، بل تعب الروح التي حاولت كثيرا وفشلت أكثر. متعب من كون الشخص الذي يفهم الجميع ولا يفهمه أحد، الذي يسمع ولا يسمع، الذي يعطي ولا يعطى. كل ما في داخلي صار يشبه غرفة مهجورة، ذكريات مكسورة وأحلام مؤجلة وصمت كثيف. حتى الدعاء صار ثقيلا على لساني، ليس لأنني لا أؤمن، بل لأنني دعوت كثيرا ولم يتغير شيء. هناك حزن لا يشفى، لا ينسى ولا يروى، حزن يعيش معك كظل لا يفارقك حتى في الضوء. أحيانا أفكر ربما المشكلة ليست فيهم، ربما المشكلة في قلبي الذي أحب أكثر مما يجب وثق أكثر مما ينبغي. أنا لا أريد إنقاذا ولا كلمات فارغة ولا وعودا مؤقتة. كل ما أريده أن يتوقف هذا الثقل ولو قليلا، أن أنام دون أن أستيقظ على وجع جديد، أن أتنفس دون أن أشعر بأن صدري ينهار. إن رأيتني أبتسم فلا تنخدع، الابتسامة آخر قناع يضعه المنهكون قبل السقوط. وإن رأيتني صامتا فاعلم أن داخلي ضجيجا لو سمعته لبكيت بدلا عني. أنا لست حزينا فقط، أنا مستنزف، مكسور بلا ضجيج، منهك بلا شكوى، ووحدي، وحدي جدا.